زين هذا الطبيب شوكت يتحاكم؟ احمد طلع. بالحلقة القادمة بين احمد وريف، حب كسر كل الحواجز. شنو؟ قسما بالله اذا تطعن بشرفها علقك هنا، زين؟ الماس مكسور، غدا 11 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا وعلى شاهد VIP الآن.